السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وين ما كنتم، وين ما راكم حبيباتي. الفيديو تاع اليوم كيما راكم تشوفوا راني نصت باش ندير زعما خبز دار. شوفوا شو وليت دورتها. نروح ان شاء الله مباشرة للوصفة والمقادير تاع هذه الوصفة. لهذه الوصفة واش راح نحتاج كاس ونص حليب دافية، حبة بيض، مغرفة خميرة تاع المطلوع، مغرفة سكر وشوية ملح. راكم تقولوا انا راني مصوره هنا كاس وقلت كاس ونص باسكو الحليب كان عندي غير كاس، الوغ درت كاس حليب ونص ماء. درك نزيدو قدامكم. بون رحت جبت ان ريسيبيون فاش نخدم باسكو كنت شويه هنايا راح الحال على العشاء، الوغ سما راني شويه نغصب، سما سامحوني. راني درت الحليب نتاعي، زدت معاه مغرفه تاع الخميره الكيميائيه، وزدت معاه مغرفه السكر، وراح نزيد معاه حبه البيض بهذه الطريقه. مكونات سهله مهله، ان شاء الله برك تجربوها وراني متاكده راح تنال اعجابكم. بون هاني زدت معاه نص الكاس تاع الماء اللي قلت لكم عليه، ثاني ما دافي كما قلت لكم نتوما اذا كان متوفر عندكم ديروا كاس ونص حليب كاملين. بون راني زدت لها حبه البيض بهذا الشكل، نضربهم مع بعضهم مليح، نخلطهم ومن بعد حتى يتخلط لي الخليط نتاعي. ونولي نزيد شويه تاع زيت، راح ندير ربع كاس زيت، نفس الكاس اللي كيلت به الحليب راح نديرو لهنا، راح نديرو زيت. الملح ديما نخليه هو الاخر، اللي مالفين يشوفوني حبيباتي راكم تعرفوا بلي نخليه هو الاخر. هذا هو الزيت، راح نزيد نخلطو سوائل كامل مع بعضهم بهذا الشكل، نخلطهم بيا ونبدا نزيد الفرينه بشويه كيما راكم تشوفوا. هاني بديت نزيد الفرينه برك ما تزيدوهاش على ضربه باسكو كي تزيدوها على ضربه قادره تيبس لكم لاباط وتنشف لكم وثما وين تولوا تحصلوا. هاو الملح، راني زدت الملح ثاني. وهنايا انا راني راح نزيد معاها مغرفه تاع جلجلانيه، راني زدت لها مغرفه تاع جلجلانيه بهذا الشكل باسكو فيها فوائد بزاف بزاف سورتو للولاد. نتوما اذا كانت مش متوفره عندكم والله ما حبيتوش تضيفوها مش مشكل، انا نحبها باسكو فيها قيمه غذائيه كبيره. راني ننظم في الريسيبيون تاعي كيما راكم تشوفوا، راح نزيدها في الاخير شويه برك تاع زيت زيتون وراح نغطيها ونخليها تخمر بعد ما ننظم طبعا الريسيبيون تاعي بهذا الشكل. شوفوا حبيباتي بعد ما خليتها خمرت لي راني رحت درتها ديبول صغار، انا درت الكميه اللي نحتاجها برك. نتوما راح تقدروا ديروا كامل محشي كما تقدروا ديروها زوج خبزات. نحتاج هنايا شويه سلق، شويه لي زيسكالوب، شويه كزبر ومعدنوس، شويه طماطم راني مقطعتها، ونحتاج شويه فرماج رابي، شويه فلفل حلو، شويه بصل. واهم حاجه نحتاجها هي الكريم فريش، لازم تكون عندكم الكريم فريش ضروريه في هذه الوصفه. كما راكم تشوفوا اول حاجه درتها راني رحت جبت مقله حطيت فيها شويه زيت شويه زبده، من الاحسن تكون عندكم شويه زبده راح تعطيها نكهه روعه. درت فيها شويه تاع لي زيسكالوب تاعي، كميه صغيره بزاف، راح ندير لكم كونتيتي كبيره صدقوني، يعني راح تجربوها راه تقريبا تشكتوكه برك. هذا الحشو اقتصادي وبنين. حتى نبدا يبيض لي برك لي زيسكالوب تاعي راني زدت رميت عليهم الفلفل والبصل بهذه الطريقه، نحاول نحرك مليح حتى يدخلهم الطياب. راني نحاول قد ما نقدر نشرح ان شاء الله برك تكون واضحه. شوفوا حبيبتي شويه بدا يدخلهم طياب، راني راح نزيد شويه فلفل اسود، شويه ملح بهذه الطريقه بهذا الشكل. نخلطوا مليح، نحاول نخلط المكونات كامل مع بعضها بهذا الشكل. راها على النار تغلي. حتى نشوفوا تولي لي البصله نتاعي ترونسبارونت، يعني راهي ديجا بدات تطيب. راني درت نص برك اقل من نص ميم با شويه على شفر المغرفه كيما نقولوا حنايا تاع طماطم مصبره، وخلطوها مليح. صدقوني الطماطم كي راح تقلوها بهذا الشكل راح تمد لك نكهه هايله، يعني من نزيدوش معاها الماء. زدت لها ثاني شويه برك تاع سكر كيما راكم تشوفوا باش نحي هذيك الحماضه تاع الطماطم. راني درت طماطم مصبره وراح نزيد ثاني طماطم تاع الحب بهذا الشكل. نخلط كامل المكونات مع بعضها لحد الان راني ما زدت حتى ماء كيما راكم تشوفوا. تبعوا برك كامل الخطوات، مثلا قادرين تنساو السكر راني ناكد ونعاود اي مكون درتو قادرين تنساو حاجه راح تبدل لكم لوغو. كي تقريبا راحين يطيبوا كامل هنايا راهم نسبه الطيب تاعهم راه واحد 8 ولا 7 على 10. راني رحت زدت الطماطم نتاعي، طماطم اللي راني مقطعتها مربعات صغار
تقدروا ثاني تقشروها وتلوحوها، تقطعوها وتلوحوها. انا فضلت اني نلوحها هكذاك. راني نحاول نطيبها، يطيب كلش مع بعضه، يكملوا هما طيابهم، سورتو لي زيسكالوب والفلفل والبصل اللي راني لايحتهم كما قلت لكم تشكشوكه تقريبا. هما تقريبا راني هنا حسيتهم باللي طابوا. راح نزيد لهم السلق نعم اللي راني ديجا مفوراتو. درت كونتيتي صغيره، تقدروا ديروا الكميه على حساب العدد الافراد الاسره نتاعكم، على حساب واش متوفر عندك في البيت. المهم صدقوني هذا الحشو والله رائع، والله جربوه وراني متاكده راح ينال اعجابكم، ما راكمش راح تندموا كامل. بهذا الشكل راني نخلط في الشكشوكه نتاعي. تقدروا حتى ديروها كوجبه زعما هكذا وتحطيها جواز يعني، راح تكون بنينه على الكيف. جربوها برك وراسلوني راسلوني في الجروب نتاعي اللي اسمه احباب ام عصام في الفيسبوك. وراني زدت لها، شوفوا زدت لها الدبشه اللي من الاخر، درت المعدنوس والكزبر، الحشيش كما يقولوا، كاين اللي يقولوا الحشيش. المهم زدتهم في الاخر هاو كلش طايب. هنا خلاص راهو الحشو نتاعي تقريبا واجد. راح نزيد له رشه كريم فريش، مش رشه، راني درت تقريبا نص علبه تاع كريم فريش. خليتها تغلي بيان تكتك واحد 2 مينوت ولا 2 دقائق كاملين. التكتك هذيك الكريم فريش تشربها مليح، تخيلوا لاصوص بلونش مع الغوج، واو نكهه صح واو. تكتك مليح وطفيت عنها ولات لي واجده باش نبدا نخدم بها بهذه الطريقه. خلاص راه ديجا الحشو نتاعي راهو واجد، راني درته قدامكم كامل. بون رحت للحبات نتاعي هذوك لي بول اللي كنت ديجا مشكلتهم نحلهم. انا هنا راني راح نديرهم شكل لي شوصون. نتوما حبيباتي مش شرط ديروا، تقدروا ديروهم باكيطات، تقدروا ديروهم ما تضحكوش عني باسكو نهضر عادي عفويه. تقدروا ديروهم باكيطات، تقدروا ديروهم فطيره واحده خبزه كبيره وتحشيوها وتمدوها كيما نقولوا اللي تعود عندها العائله ولا تكون عندها الولاد صغار تربي ولا مشلات يعني سا ديبون المراه رانا المهم ديروها وتقدميها يعني هذا الشكل. انا هنا هاني كنت ديجا غاصبه، كنت رعني الحال شويه على العشاء، سمع على بها راني درت هذا الشكل باش نطلق تاع هكذاك. المهم نطلق روحي وخلاص. شوفوا درت الحشو تاعي ودرت الفرماج رابي، اي نوع يكون متوفر عندكم تقدروا تزيدوا. المهم الجبن راح يعطيها روعه، يزيدها يعني مذاق هايل. تقدروا ديروا جبن مكعبات، تقدروا ديروا الجبن طري، اي فرماج يكون متوفر عندكم استخدموه. انا راني استخدمت فرماج رابي باسكو كان كاين عندي، يعني هي ما تستاهلش بزاف فرامج وهذيك، بصح هذه شويه برك راح تعطيها صدقوني يعني راح يجيكم حشو خيالي. ومن بعد في الاخر دهنتهم بشويه بيض من الفوق ورشيت عنهم شويه تاع السينوج وشويه تاع الجلجلانيه غير في الحاشيه برك على جال الديكور. هذاك راجع ليكم، اني قلت لكم انا هنا كنت غاصبه. شوفوا كيفاش خرجوا مام طيبهم يشهوا. هذه لاباط اللي خليتها من قبل، شكلت شويه ديبول وشويه هذه من لاباط حطيتها في البلاطو هذا، دهنته بالزيت والفارينه وحطيتها خليتها تخمر. هي خمرت لي، كملت خدمتي كامل وانا رجعت ليها. شوفوا بديت نحل وليت زدت لها شويه زيت زيتون. تفكرت زيت زيتون يعطيها نكهه صدقوني، الخبز بزيت زيتون روعه. زدت لها زيت زيتون هاني نحل فيه بهذه الطريقه غير بيدي برك، ما تستاهل حلال لا والو. هنايا شويه توسل لي الشكل نتاعها باسكو كنت حبتها دائريه والبلاطو كما راكم تشوفوا فيه كاري، مي معليهش ان شاء الله برك تنال اعجابكم. درت ثاني واحد الغلطه درك نقول لكم عنها. المهم درت زيت زيتون ومن بعد دهنتها من الفوق بالبيض، كنت ماسياتو، وراني بديت نديكوري فيها بالخضر. درت البصل، الفلفل الاخضر كان عندي الحلو ولا الحار انتو اختياري، ودرت المعدنوس ودرت الطماطم وديكوريتها بشويه ججلانيه وشويه سينوش ثاني. انتو حبيباتي ديروا لها الزيتون اذا كان متوفر عندكم. خبز الفوكاشيا راهو يجي فيه الزيتون، يعني هذا على طريقتي ما على باليش انا كل واحد كيفاش يديروا. المهم هو في الاصل يجي فيها الزيتون. انا مال ديما ندير فيها الزيتون وكان متوفر عندي وقلت نجبدو وسمحوا لي والله نسيته. يعني الزيتون الاسود ولا الاخضر اللي يكون متوفر عندكم راح يزيدها نكهه روعه، سورتو الاخضر يعطيها نكهه هايله. زيت زيتون مع الزيتون الاخضر صدقوني يعني راح يجي خبز على الكيف مع شربه ولا لاصوب ولا اي نوع تاع حساء، يعني مش شرط الحساء تاع الخضر العدس ولا، راح تجي خبز ما شاء الله. نتمنى برك تجربوها وراني متاكده بلي راح تنال اعجابكم.
بهذه الطريقه حتى نكمل. انا برك راني معاكم شغل راني نصور وراني نتخيل في الشكل، زعما مانيش دايرته في راسي ولا كل مره كيفاش نديكوري انا، والخضره كيفاش تقطعت لي انا، واش كان متوفر عندي كما قلت لكم. موالفه زعما نرسمها لولادي، نديرهم صغار خبزات، زعما هذه نديرها 2 ولا 3 خبزات صغار وندير لهم عينين ونيف للولاد يحبوا هذه الامور. المهم انه صحي وبنين تاع جواز نشتو حنا هذو حنا بزاف نديرو الشربه وهذيك بهذا الشكل. راني زدت نزيد له في الطماطم، بهذه الطريقه وليت نحط فيها عشوائيه. المهم لا كولور برك تاعها تكون باهيه. وفي الاخر كما قلت لكم من تحت راني درت الجلجلانيه، الفوائد نتاعها ما عندي ما نحكي لكم. ومن الفوق درت شويه تاع زينوج، دورتهم غير هكذاك برك، راني ما كثرتش بزاف باش ما يروحليش المنظر نتاع الخضر اللي راني مزوقه بها نتاع الصح. واو، انا راني درت هذا العشاء راني قدمته مع شوربه، راحت لي ما صورت. شوفوا كيفاش الشكل تاعها رائع. هذا بعد موجود لي الخبز نتاعي، شهيتكم في الجنه ان شاء الله. صدقوني بنه روعه روعه، راهو ديجا هنا سخون وانا نوري لكم فيه. شوفوا كيفاش ان شاء الله برك تجربوه وينال اعجابكم. كما قلت لكم راحت لي ما صورتكمش الطابله كامله في هذا النهار، مي معليش راهي مخلوفه ان شاء الله. هذو لي شوصون تاعي بعد ما طيبتهم، شوفوا كيفاش راهو الحشو نتاعهم. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. لاول مره تشوفني ماذا بها دير لي ابوني وتفعل الجرس. لي مالفه تشوفني ماذا بها دير لي جيم على لا فيديو. وسلام البنات، نتلاقاو ان شاء الله في وصفات واحده اخرى.